السلام عليكم الاخوة الاخوات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. الطريقة ديالي غنشارك معكم ان شاء الله الطريقة ديالي، واحد الصدقة ديال نسيبي ويتصدق ان شاء الله على الام ديالو، الله يرحمها ويوسع عليها ويجعلها من ثلث الناجي ويرحم موتانا جميعا يا ربي وموتى المسلمين. المهم ان شاء الله انا الهدف ديالي بغا نشارك معكم الطريقة، لان غيبت على القناة مابقيتش نلوح فيها، وقلت مني مطيبه عطاني نطيب ليه، قلت راه نشارك معكم الطريقة ان شاء الله ديالي ديال الطعام اللي مبسطة وسهلة ان شاء الله يا ربي. بقى معنا حتى النهاية ديال الفيديو. هنا خوتي راه عندي اللحم اللي انا غسلته ونقيته من الشحمه ومن مهم هاد نشارك معكم حتى الطريقة، نحفزوا بعضياتنا ونعاونوا بعضياتنا بحال هكا. اللي عنده مينتو الله يخليها ليه ووالديه كاملين، نتمنى ليه ان شاء الله الله يخليهم ليه، واللي ميتين ليه بحال هكا يكون يترحم عليهم، راهم محتاجين لينا. اللي تيكونوا والديه دايرين تيكونوا محتاجين اللي في الدنيا والولاد بالاخص. ايوا الله يرحم الموتى جميعا يا ربي. المهم انا خوتي غادي راه دزت الطريقة كيف قلت لكم، كثرت الهضرة. هنا راه درت واحد الكيسان كبار ديال الماء، درت الخرقوم، سكينجبير، الملحة، الابزار، صافي. المهم هنا راه باش نشرمل اللحم. نتوما عندكم الوقت خليه ليلة كاملة، خليه واحد جوج ساعات حتى 3 باش يلا يدخل في ديك اللقامه مزيان. المهم انا راه خليته واحد الساعة صافي وبديت نطيب، لان شوية بحال مجروبه ما طولتش بزاف. هنا راه درت كيف هاد الطريقة، راه ساهله وزوينه، تيجي سميتو اللحم تيجي زوين والطياب زوين، يجيكم زوين وسهل. حتى الا كانت عندكم الكثرة راه يجيكم زوين. المهم هنا صافي راه شرملت اللحم وغادي نقسمو، راه درته في الكاميلات نسحب، غادي تكفيني ساعتين الكاميله صغيرة. غنقسمو، غندير في الخديمه وندير في الكاميله. وهنايا خوتي راه ملي شرملته غادي نهز واحد المعلقة كبيرة ديال السمن. السمن اللي عنده شي قليليصه ديال الطين يديروا فيها هكا، اللي بغى يحرار ليه يكون ليه زوين وما تيجيش غامل ولا هذا. الميكه ما ديروش في الميكه، راه تيتغملوا ما تيكونش زوين. هذا انا كيجيني طريقه واعرة فيه ديال القلوسه، كنديرو ديما ما كيخطانيش. انا غنخليه كيف قلت لكم واحد الساعة صافي. بديت نقسم بايدي بعد الساعة، قسمته في الكاميله في الخديمه، غنقسم حتى داك la sauce باش يتشرمل فيه، ما نزيد لا مالو حتى يتشرملنا في داك الماء اللي ديال اللقامه. حتى تشوفوا صافي غنشعل البوطه ونحطهم بجوج يديروا يتشرملوا. وغنمشي نقطع البصله والربيع ونحك مطيشه، واحد 4 المطيشات اللي درت كبارين قسمتهم حتى هما. والربيع راه حتى الاخر تنقبطو تنديرو قبيطات، يعطي حتى واحد النكهة زوينة كتجي ديال الربيع. تخليه تقبطو، تخليه ديروه من فوق الخضرة ولا من فوق اللحم، كيجي زوين تعطي الريحة مزيانه. اي حاجة حتى الحريره اللي درتو تخلي شوية ديال الربيع الاخر راه كيجي تا هو زوين. هنا صافي من تشرمل مزيان، ضفت الماء السخون باش مرقت، باش بلت. درت هنايا البصله صافي قطعتها حتى هي على طريقه رقيقه مشنفه، غندير فيها حتى هي اللقامه. بغيتو تهزو كان عندكم البلول في الخديمه ولا الطنجره اللي كطيبوا فيها اللحم، بغيتو تهزو هذاك البلول وتمرقوا به كافي، ما ديروش اللقامه. انايا قلت صافي غادي ندير اقامته وحده. درت هنا سكينجبير، شوية الملحة، شوية البزار، شوية القرفه صافي. وغندير شوية الزيت وغنخليها حتى هي ندير، وندير الماء غندير واحد الكاس، لانها وحضروا عليها البوطه الا بغيتها تطلق ما تحركش ليكم وتنشف بالزربه، حضروا البوطه خليوها بشوية باش كتبقى تطلق داك الماء ديالها صافي. كتبقى طيب في كاس اللي غنديرو في الاول كيف تشوفوا هكا درتو كبير. الزبيب راه غسلته مزيان من التراب، لان الحاجة كاع تكون مجفره خصنا اما نمسحوها ولا نغسلوها صافي. غسلته تا وخليته تما حتى تنزل لينا البصله، عاد غادي نرميه. قرب البصله تدير عاد غادي نرميه حتى لاخر لحظة. المهم هنا هزت 3 كيلو ديال الطعام، عفوا الطعام ما غسلتوش سوا، لان انا دار كان الوقت وما عنديش الوقت، داكشي علاش ما غسلتوش حتى هو. بعد مرات انا اما نغسلو، ما بعد مرات اغلبية ما كنغسلوش. هاد الطريقة اللي وريت لكم غنشارك معكم ساهله، يعني دريه صغيرة ولا دري يدير الطعام يجي واعر وهائل وزوين وتيجي ما كاين ما نقول فيه صراحة الله. هنا درت واحد شوية ديال الزيت باش يبقى لنا الطعام مفكوك ما يتعجنش لينا. ويولي نوليو حايرين معاه. ضروري ديروا واحد شوية تاع الزيت، ما تكثروش الزيت، الا درتو الزيت راه تيعنزز الطعام، ما يجيناش زوين، تيجي على الزيت وتيجي ميدم، تيولي يلاه حاير ما كيشربش الماء. داك الزيت ما تيخليش يشرب الماء وتيجي الطعام بحال معاصي. المهم درت واحد شوية ديال الماء صافي، كاس تا هو ديال كاس كبير لان 3 كيلو درت كاس كبير صافي، هكا تيبقى. وغادي نديرو الفور حتى تيموت مزيان، طلع فيه الفوره مزيان، وعاد غادي ندير الفوره الاولى. بعد مرات كندير 3 الفورات، بعد مرات حتى 4، انا وكانتي. المهم وكما درتي ليه راه ما تيجي مزيان صافي. غادي لبا ليا بحال هكا شي حبيبات هذا تنفكهم، وغادي نديرو الفور. هنا دزت البصله كيف قلت لكم راه نزلات البصله مزيان، تقرب البصله ورميو الزبيب، ها هو رميته. قد ما خليته في الماء مزيان قد ما يجيكم الزبيب تيتنفخ وتيجي زوين تا هو. زدت واحد المعلقة كبيرة ديال القرفه، ودرت السكر. عندكم العسل ضيفوه، ما عندكمش ضيفوا السكر. المهم اللي غادي يعسل لينا هذيك البصله صافي. هنا راه درت كيف قلت لكم، درت الفوره الثانية، كنتو تشوفوا الطعام ديالنا راه هذا سقيته مزيان. وغادي نعاود ثاني نسقيه في الفوره الثانية صافي. هنا خوتي راه ما شاركتش معكم، ما بغيتش نطول في الفيديو بزاف، لان الهدف ديالي بغيت نشارك معكم الصدقة اللي بغي اللي يوصل السيد. حتى نتوما ان شاء الله اللي والديه ميتين الله يرحمهم ويوسعهم، ويتصدق الانسان باش ما كان راه محتاجين لينا. هاد السيد الله يلحق عليه لمو ان شاء الله يا ربي يرحمها ويوسع مدخلها ويكرم كاع الموتى يا ربي يرحمهم كاملين. ادعوا معاها الله يرحم لكم الوالدين. المهم هنا الطعام كيف تتشوفوا رديته لواحد الجمعية، دينا لان كلفني وديته لهذيك الجمعية. درت هنا 3 القصاري، وحده ما بينتهاش. هنا خوتي كيف قلت لكم راه ديت الكسكسو هزيتو وديته للجمعية، الله بصحتهم وراحتهم. ونتمنى لكم الخير اخوتي، ما تنساونيش ب les likes، وكنشكركم على حسن المتابعة، والدعم مع الموتى كامل الله يرحمهم، ونشكركم على حسن المتابعة.